اللهم اجعله غيثا نافعا، اللهم اجعله غيثا نافعا. ما شاء الله ما شاء الله، خيرات، الخيرات تتساقط من السماء، هذا من فضل الله علينا، هذا من فضل الله علينا. ورانا في سيدي ياسين عند الباطمة تاع الطليان، صحاب سيدي ياسين يعرفوا هذه المنطقة هذه. مباني جميلة وقديمة. شوفوا الطرقات ما شاء الله نقيين، الشوارع نظيفة جدا. الشوارع نظيفة جدا. ايوا هذا بائع الحوت، غادي نشوفوا شحال راه الحوت اليوم. السلام عليكم، شحال الحوت خاي؟ شحال الحوت السردينة؟ 70. مقلة السردينة ب 70,000. حتى شفتها جاتني شوية رقيقة زعما ماشي غليظة. هنايا مخبزة هنا. هنايا رانا في طريق في سيدي ياسين كما قلت لكم، خصنا نخافوا شوية الناس ما يحترموش الراجلين. طريق نظيفة بزاف. هادي هنا كان lycée تاع الطليان قبل، هذاك lycée تاع الطليان بناو هذا في بلاصتو. اسمها متوسطة الطيب إبراهيم، متوسطة الطيب إبراهيم. وهذا ال bâtiment تاع الطليان، parce que les Italiens هما اللي بناوهم. Alors عليها لحد الآن سموهم ال bâtiment تاع الطليان. الأمطار تتساقط. ما شاء الله خيرات. هذا ال lycée تاع الطليان كما قلت لكم، كان هنا ال lycée بدلوه دروك، راه هنا كانت السكنات هنا تاع الاساتذة. الامور تغيرت بزاف يعني ما شاء الله. هوب هوب هوب، هذا ça glisse، سيارة قديمة ولكنها جديدة، قديمة في حلة جديدة. والنخل باسقات. هذا عنده الخضرة شابة، هذا en face عنده، هذا اللي حداه يبيع السمك، خضرة شابة عنده. المهم إلى موعد آخر، السلام عليكم.